هذه رسالة للفتيات، مو كل وحدة تطلع لكم حياتها وردية ومرتاحة وعندها بيت VIP وسيارة VIP، هذول مالاتها واحد اللي ممكن من مالاتهم 1% من ذولا. زين، واذا تحبون ركزوا على الارقام مال السيارات، هسه تعرفون ان السيارات مأجرة مثلا. ومو كل ما يعرض بالشاشة هو حقيقي. يعني مثلا اليوم اني وحده طلعت عايشه مثلا بناية، والبنايه هيك وضعها وهيك وضعها، وهي شقه مثلا مأجرتها مستاجرتها، او مثلا صعدت السيارة بفلان مبلغ، السيارة مثلا سعرها مثلا مليون دولار هي ورقمها مثلا، وهاي السيارة مالتها مثلا، يعني مستحيل، مو منطقي يعني. وممكن يصير حاله هنا وهناك، وهذه لازم الدولة تتابع قضية انه مين جابت هذا المبلغ وشلون جابته وشلون. لازم الدولة تتابع. طبعا، يعني انت اليوم مثلا شابه مثلا عمرها 20 سنة وعندها سيارة رقم واحد، عندها سيارة واحد بغداد مثلا، انا ما شفت واحد بغداد، بس اكو، ما اعرف. والله اكو. ما متابع انا، يعني بصراحة ما تابع السوالف، يعني ما اعطي فراغ. اكو 7 بغداد، اكو 5 بغداد، ما اعرف، بس انا ما اعرف الارقام يعني، بس هو اعرف انه الرقم اغلى من السيارة، الرقم اكو اغلى من السيارة، يعني الرقم المميز الطخ مليون دولار هي والرقم. اي، انا سمعت انا ذاك يوم صار حديث اصدقاء، يعني هم متخصصين بقضايا غسيل الاموال وهاي؟ لا، الارقام وهاي السوالف. يعني يعرفون مثلا هذا الرقم غالي سعره، تعرف شباب بيناتهم مثل رقمها هالقد السيارة مالته وهذه، فقلت لهم شنو متشلبين بالرقم، شنو انتم؟ انا ضابط الشرطة ما اعرف هاي القضية انه اكو ارقام كلش غالية سعرها مليون دولار ويجوز اكثر مثلا، صح، حسب اللي فهمته من عندهم. فتجي تلقى الرقم مثلا هالقد رقم على مواليدها، على مواليدها مثلا، مواليدها سين، هسه ما اقول مواليد حتى تعرف السيارة. قلنا خاف حتى نقول اي سين مثلا، هذا الرقم سعره هالقد والسيارة سعرها هالقد، وهي بنت عائلة فقيرة ما عندهم كل شيء، صفر. من اين لك هذا؟ لازم الدولة تتدخل يعني. اي، يعني انت اذا اسولف لك سالفة يجوز ما تقتنع. انا من 2012 الى هذه اللحظة من بيع سيارتي هذه اللحظة ما عندي سيارة. عشان تقتنع ما تقتنع، موجودة مديرية المرور، تمام؟ الحد قبل تقريبا اسبوعين اشتريت سيارة، سيارة بسيطة يعني. خاف السيارة بسيطة مثل محمود تركي وتطلع بعدين. لا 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 لا، سيارة رخيصة، يلا هيك اريد اوصل لك اياها. سيارة انت تصعدها وتجوز تصعد سيارة احسن من عندي. شنو نوعها؟ كيا، سيارة كيا. okay okay. سيارة بسيطة. الفكرة اريد اوصل لك اياها. هسه بعيدة عن كل شيء، بس انت لما تجي شابة صغيرة بهذا العمر.